أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي زين النبيين بحبيبه المصطفى ومن على المؤمنين بنبيه المجتبى. الصلاة والسلام على رسوله محمد خير الورى المسير به من فوق العرش إلى تحت الثرى. الحمد لله على ما مضى والحمد لله على ما بقى، والصلاة والسلام على رسوله محمد خير الورى. مدحتك يا رسول الله صلى الله على النبي الأمي، أنت خيار الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وارث الأنبياء رسول صاحب الوحي أحمد شفيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، رسول سيد الكونين والثقلين وإمام القبلتين شفيع الأمم في الدارين فتاح فاتح الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، النبي المصطفى رسول سراج العالمين محمود مطيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، السيد المعلى رسول نبي الخافقين قاصم خير خلق الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعات يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. أولى من عباد الله أفضلنا رسول نبي صاحب الدارين خادم طيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، النبي المزكى رسول تاج الحرمين آمر ناح ناج طاهر الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، هدانا رسول جد الطيبين الحسن والحسين داع مطهر الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعات يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. نبي مختار مرتضى إمام رسول مقتدى الأئمة المهديين رسول مقتدى الأئمة المهديين هاد مبين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. هدانا رسول بهداية الله تعالى، مهدي الأمة من الضلالة، مهتد مطيع الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، حبيبنا رسول مهدي الأمة، محمد ورسول صفي حجة الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعات يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. محمد أحمد حامد محمود محبوب محبوب محب الله، ومحبنا رسول كريم الله، مرضي حبيبنا رسول كريم، مرتضى خليفة الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، رسولنا رسول على الدوام، نبي طه ياسين، قائم حامد الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، أميرنا رسول ونبي كريم، محمد رسول الله، اسمه أحمد ناصر كليم الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعات يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله، معيننا رسول ودر نبي الياسين، إمام أمين الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، مصدقنا رسول وحبيب، نبي مزمل، بيان رسول الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، شاهدنا شافعنا رسول ونبي مدثر، صاحب القرآن نور الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعات يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله، مذكرنا رسول معتر الروح، مطهر الجسم، بار جواد الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، سلطان الأنبياء وبرهان الأصفياء، مفخرنا رسول صاحب الفرقان، علي مكي شكور الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، إمام الأتقياء، ناصرنا رسول صاحب الكوثر، مرب مدني منير الله،
المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعات يا رسول الله الخلاص يا رسول الله سراج الأولياء ضياؤنا رسول صاحب الميزان أبطحي قريب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله برهان الأصفياء رسول صاحب البراق سيد القوم عربي يتيم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله شفيعنا رسول مجزئ مهدي قريشي شهيد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعات يا رسول الله الخلاص يا رسول الله إمام المؤمنين وزينة الأنبياء والمرسلين ووسيلتنا رسول خادم الفقراء حجازي نذير الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله ختم الأنبياء أحمد وخاتم النبيين رسول ماحي الكفر والبدعة محمد بن عبد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صدق رسولنا مرسل متوسط الرسول رحيم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعات يا رسول الله الخلاص يا رسول الله سيدنا رسول مستغيث مقتصد حليم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أغثنا يا رسول الثقلين أنت حق مبين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعات يا رسول الله المشفع يا رسول الله باعثنا رسول ورسوله المجتبى صاحب الرسالة أول قديم حبيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعات يا رسول الله الخلاص يا رسول الله أكرمنا رسول صاحب الشريعة وكاشف الغمة آخر عزيز الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أهل التقوى وبرهان الأتقياء رشيدنا رسول صاحب الطريقة شفاء فصيح الله شفاء فصيح الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله آمنا بك أنت نبينا رسول صاحب الحقيقة مضرج بشير نذير الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله
المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعات يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. إمام الأمم مقدمنا رسول صاحب المعرفة برهان رحمة الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، كبيرنا رسول صاحب المنة ظاهر كريم الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، سند العاصين رسول صاحب الجنة فارغ جهنم سلطان تهامي مؤمن الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. فقيهنا رسول صاحب الصراط مبلغ عاقب الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، أنت ولينا رسول صاحب الشفاعات باذل باطن خليل الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، شفيع عوامنا رسول صاحب التاج والمعراج محلل بإذن الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعات يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. ومن النار مخلصنا رسول صاحب المحراب حاشر نبي الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، أفضل من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، محبوبنا رسول صاحب المنبر خطيب رحمة الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، مبشرنا رسول صاحب البيت عابر كعبة الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعات يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. أكبرنا رسول صاحب المعراج عالم غني الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، نبي آخر الزمان رسول صاحب الاجتهاد منتقم مكرم الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وفي الدين صادقنا رسول صاحب القيامة ناطق بالحق شفيع الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعات يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. مشفع الأمة يعيننا بالشفاعة رسول صاحب النبوة محرم نبي الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، نبي الرحمة سابقنا رسول صاحب الدارين حريص على الطاعة رؤوف الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، سيد الجن
الجن والإنس ناح نبينا رسول صاحب الأمة والنعمة هاشمي كرامة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله خادم الحرمين وجد الحسنين وصاحب قاب قوسين رسول حبيب قريب المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله مقربنا رسول إلى رحمة الله تعالى 100,000 صلاة وسلام ورحمة وبركة على أكرم الأنبياء والأصفياء خاتم رسل الله محمد رسول الله المصطفى وحبيبه المرتضى وصفيه المجتبى صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أبا بكر التقي وعمرنا النقي وعثمان الزكي وعليا الوفي عسد الله المرتضى وفاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وأم المؤمنين عائشة الصديقة رضي الله عنها والحسن الرضا والحسين الشهيد المجتبى وشهداء الكربلاء والسعد والسعيد وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وأبا عبيدة بن الجراح والعشرة المبشرة وسائر الصحابة والخلفاء الراشدين والتابعين من أهل السماوات وأهل الأرضين رضوان الله عليهم أجمعين. أسألك أن تغفر لي ولجميع المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن توالد وارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ومنزل البركات ورافع الدرجات وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر الزكي صلاة تحل بها العقد وتفك بها الكرب صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء وعلى آله وأزواجه وأهل بيته وأصحابه وبارك وسلم.